السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناة عمرو برو للشروحات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. أهلا بكم في الحلقة الثانية من سلسلة إنشاء تطبيق بدون تعلم لغة البرمجة من خلال منصة موبيزي. في الحلقة السابقة شرحنا كيفية إضافة إعلانات أدموب على التطبيق الخاص بنا، وفي هذا الشرح نتعرف كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز على التطبيق الخاص بنا والربح منه. إذا كنت أول مرة تشاهدني لا تنسى الاشتراك بالقناة ودعمنا بلايك ومشاركة للفيديو ليصل إلى أكبر عدد من الناس. ننتقل إلى الشرح على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى الشرح في الحلقة الثانية من سلسلة إنشاء تطبيق على منصة موبيزي بدون تعلم لغة البرمجة. في الحلقة الأولى كما شاهدنا أصدقائي، رابط هذه الحلقة في الوصف أسفل الفيديو، كيفية إنشاء التطبيق وإضافة إعلانات أدموب. وقمنا بالدخول إلى منصة موبيزي، وكما تلاحظون هذا هو تطبيق القرآن الكريم الذي قمنا بإنشائه. وبعد ذلك توقفنا في هذا المكان لإكمال الشرح في هذه الحلقة الثانية. وبعد طلب أكثر من المشاهدين للفيديو السابق أو للحلقة السابقة كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز، راح ندخل إلى هذه القائمة وبعد ذلك نضغط على هذه الثلاث الشرطات كما تلاحظون أصدقائي في أيقونة تطبيق القرآن الكريم. نضغط عليها ضغطة واحدة، تظهر لنا ثلاث خيارات صغيرة كما تشاهدون. نضغط على أيقونة القلم ضغطة واحدة، راح نعود إلى تعديل التطبيق وإضافة إعلانات يونيتي أدز. كما تشاهدون هذه هي بداية التطبيق، وشرحنا هذا في الحلقة السابقة بالتفصيل. وبعد ذلك انتقلنا إلى هذه القائمة وشرحنا كيفية تعديل ألوان التطبيق، وبعد ذلك انتقلنا إلى إعلانات التطبيق كما تلاحظون أصدقائي، وقمنا بإضافة إعلانات أدموب في هذا المكان. ولكن لا يمكن إضافة إعلانات أدموب مع إعلانات يونيتي أدز. قمنا بحذف جميع الشفرات الموجودة داخل إعلانات أدموب لإضافة إعلانات يونيتي أدز. نضغط على خيار يونيتي أدز ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح تظهر لنا هذه القائمة. وبعد ذلك راح نتوجه إلى موقع يونيتي أدز كما تشاهدون أصدقائي. رابط هذا الموقع تجدونه في الوصف أسفل الفيديو. بعد الدخول إلى هذه القائمة، طبعا شرحنا في حلقة سابقة كيفية التسجيل في موقع يونيتي أدز والدخول إلى هذه القائمة. بعد الدخول إلى هذه القائمة من أعلى شمال الشاشة نضغط على خيار بروجكت ضغطة واحدة، راح تظهر لنا هذه القائمة. ومن أعلى هذه الصفحة نضغط على خيار كرييت بروجكت ضغطة واحدة، راح ننتقل إلى هذه القائمة وتظهر لنا هذه الأيقونة المنبثقة. في هذا المكان نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا، مثلا القرآن الكريم، ومن الأسفل نضغط على خيار كرييت بروجكت. وبعد ذلك انتقلنا إلى هذه القائمة وإلى هذه الصفحة. نسحب إلى الأسفل كما تلاحظون في الأعلى هذا هو تطبيق القرآن الكريم، تم إضافة التطبيق إلى داخل يونيتي أدز. نسحب إلى الأسفل إلى هذه الخيارات ثم نضغط على خيار تحقيق الدخل أو تحقيق الربح. نضغط على هذا الخيار ضغطة واحدة، راح يتم توجيهنا إلى القائمة التالية. وبعد ذلك نضغط من أعلى الشاشة على خيار Enable Ads. راح تظهرنا هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. نترك الخيار الأول كما هو، وبعد ذلك نقوم بالتعليم على الخيار الثالث، ثم من الأسفل نضغط على خيار أوكي. وبعد ذلك انتقلنا إلى هذه القائمة كما نلاحظ أصدقائي. إذا كان التطبيق الخاص بنا يعمل بنظام iOS أو نظام الآيفون بالشكل المجمل، نقوم بنسخ هذه الشفرة ووضعها على إعلانات يونيتي أدز كما شرحنا في بداية الشرح. أما منصة موبيزي تدعم تطبيقات الأندرويد فقط، نقوم بنسخ الشفرة الثانية مقابل أيقونة الأندرويد. نضغط على هذه المربع الصغير ضغطة واحدة، ومن الأسفل تم نسخ هذه الشفرة. وبعد ذلك راح نعود إلى تطبيق أو إلى منصة موبيزي، نقوم بلصق هذه الشفرة في هذا المكان كما نلاحظ أصدقائي. وبعد ذلك نضغط على هذا السهم لتحديث التطبيق الخاص بنا وإضافة إعلانات يونيتي أدز. وبعد الانتهاء من إضافة إعلانات يونيتي أدز على التطبيق الخاص بنا وقمنا بحذف إعلانات أدموب، إما يمكنك اختيار منصة واحدة لتغذية التطبيق الخاص بك بالإعلانات، إما أدموب أو يونيتي أدز. لا يمكنك استخدام المنصتين في وقت واحد. بعد ذلك عدنا إلى القائمة الرئيسية للتطبيق الخاص بنا. هذا هو التطبيق الخاص بنا، الصفحة الرئيسية، وهذه الصفحة الفرعية اللي قمنا بإنشائها للشيخ سعد الغامدي. وضغطنا على هذه الصفحة ضغطة واحدة، راح نتوجه إلى هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. لا زالت القائمة فارغة. الآن كيفية إضافة المقاطع الصوتية بالقرآن الكريم للقارئ الشيخ سعد الغامدي. نضغط من أسفل القائمة على خيار ملف صوتي ضغطة واحدة، وبعد ذلك العنوان كما تلاحظون أصدقائي نقوم بكتابة مثلا سورة الفاتحة. وبعد ذلك نعود إلى
إلى هذا الموقع، راح تجدون هذا الموقع في الوصف أسفل الفيديو. نقوم بالضغط على سورة الفاتحة، وبعد ذلك نقوم بالضغط على خيار نسخ الرابط، ثم نعود إلى منصة موبيزي ونقوم باختيار رابط بدل من تحميل ملف. نضغط على رابط وبعد ذلك نقوم بلصق الرابط في هذا المكان، وهو لصق سورة الفاتحة بصوت القارئ الشيخ سعد الغامدي. وبعد ذلك يمكنك اختيار الألوان من هذا المكان، ونصف قطر زوي لك حرية الاختيار في تصميم التطبيق الخاص بك. وبعد ذلك من الأسفل تضغط على هذه إشارة أيقونة الصح من الأسفل. كما لاحظنا تم إضافة سورة الفاتحة إلى صفحة الشيخ سعد الغامدي. لو عدنا من الأسفل والضغط على خيار ملف ضغطة واحدة، وبعد ذلك نقوم بكتابة سورة البقرة. بنفس الطريقة راح نعود إلى هذا الموقع، وبعد ذلك هذه سورة البقرة نقوم بالضغط على خيار نسخ الرابط، ثم نعود إلى منصة موبيزي مرة أخرى ونختار الرابط من الأعلى، ثم نقوم بلصق هذا الرابط في هذا المكان. بعد ذلك يمكنك اختيار الألوان المناسبة لك، ثم تضغط على أيقونة صح من الأسفل. تم إضافة سورة البقرة وسورة الفاتحة. بهذه الطريقة يمكنك إضافة أكثر من صورة للشيخ القارئ سعد الغامدي. راح نقوم بإيقاف التصوير قليلا كي يتم إضافة بعض الصور كي لا تطول مدة هذا الشرح، ثم نعود إليكم مجددا. عدنا لكم من جديد بعد إضافة أكثر من صورة للقرآن الكريم بصوت القارئ الشيخ سعد الغامدي. كما تلاحظون أصدقائي تظهر بهذا الشكل. وبعد ذلك راح نضغط على أيقونة صح من أسفل أيقونة الهاتف ضغطة واحدة. تم حفظ التغييرات بنجاح. راح نعود إلى الخلف كما نلاحظ أصدقائي، ثم نقوم بالدخول إلى القرآن الكريم الصفحة الرئيسية. لا زالت صفحة الشيخ سعد الغامدي لا تظهر هنا. راح نقوم بالضغط على خيار إضافة زر ضغطة واحدة، بعد ذلك العنوان، مثلا نقوم بكتابة الشيخ سعد الغامدي. وبعد ذلك من الأسفل نقوم باختيار لون هذا النص أو لون أيقونة النص التي تظهر بها اسم الشيخ. بعد ذلك نضغط على خيار حسنا، ثم نقوم باختيار لون النص. لك حرية الاختيار في هذا الأمر، وبعد ذلك الإجراء عند النقر. إذا أحد من المستخدمين قام بتحميل التطبيق الخاص بنا وقام بالضغط على اسم الشيخ سعد الغامدي، يضغط على هذا الخيار. بعد ذلك أي شيء راح يتم فتح هذا الخيار. نحن نقوم بالضغط على خيار فتح صفحة جديدة، وبعد ذلك يظهر لنا خيار في الأسفل حدد الصفحة. نضغط على هذا الخيار، بعد ذلك نقوم باختيار الشيخ سعد الغامدي. ثم يمكنك إضافة إعلان بمكافأة بالضغط على هذا الخيار أو إعلان ممتد. لك حرية الاختيار في هذا الأمر. بما أن التطبيق خاص بالقرآن الكريم لا يمكن إضافة الإعلانات، ولن أقوم بإضافة الإعلانات إلى هذا التطبيق الخاص. وبعد ذلك اختار أيقونة، تضغط على هذا الخيار من الأسفل، ثم تقوم باختيار الأيقونة المناسبة لك. بعد ذلك تضغط على إشارة صح من الأسفل. كما لاحظنا أصدقائي تم إضافة الشيخ سعد الغامدي. إذا ضغطنا عليها ضغطة واحدة راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة وتظهر صور القرآن الكريم بصوت القارئ الشيخ سعد الغامدي. بهذه الطريقة يمكنك إضافة أكثر من شيخ. لك حرية الاختيار في هذا الأمر. يمكنك بالإصدار المجاني على منصة موبيزي استخدام 10 صفحات خارجية بطريقة مجانية فقط، ولا يمكنك استخدام أكثر من ذلك. راح نقوم بإضافة أكثر من مقرأ أو أكثر من شيخ للقرآن الكريم في هذه الصفحة، ثم نعود إليكم مجددا.
وبعد إضافة أكثر من صفحة لأكثر من مقرئ للقرآن الكريم كما تلاحظون أصدقائي. الآن كيفية إضافتها إلى الصفحة الرسمية للتطبيق الخاص بنا، نضغط على خيار إضافة زر، وبعد ذلك مثلا الشيخ فارس عباد، ثم لون النص حرية الاختيار الإجراء عند النقر، نضغط عليه وبعد ذلك نختار فتح صفحة، ثم نختار على الخيار الثاني ونقوم باختيار الشيخ فارس عباد. لإضافة أيقونة للشيخ فارس عباد نضغط على هذا الخيار، بعد ذلك نقوم بإضافة هذه الأيقونة ثم نضغط على خيار صح. يمكنك إضافة هذه الصفحات بهذه الطريقة. أما كيفية إضافة الصفحة الجانبية التي تظهر على التطبيق من هذا المكان، نقوم بالضغط من الأسفل على خيار إضافة زر إلى السحب الجانبي، ضغطة واحدة وبعد ذلك نقوم بكتابة العنوان، مثلا نقوم بكتابة تابعنا على فيسبوك، ثم اختر الأيقونة الخاصة بهذا الخيار، ثم نقوم باختيار هذه الأيقونة، وبعد ذلك لون النص لك حرية الاختيار الإجراء عند الناقر، نضغط عليه ضغطة واحدة وبعد ذلك نقوم باختيار فتح رابط داخل تطبيق خارجي، ثم من الأسفل نقوم بلصق الرابط في هذا المكان. راح نقوم بنسخ رابط صفحتنا على الفيسبوك ثم نقوم بلصقها في هذا المكان، وبعد نسخ رابط صفحتنا على الفيسبوك نقوم بلصقها في هذا المكان، ثم نختار الترتيب، يتم الترتيب بشكل عشوائي، ثم نضغط على أيقونة صح من الأسفل. كما نلاحظ أصدقائي تظهرنا هذه القائمة، لو ضغطنا عليها تظهرنا تابعنا على الفيسبوك. إذا ضغطنا على هذا الخيار يتم توجيهنا على صفحتنا على الفيسبوك. بهذه الطريقة يمكنك إضافة تابعنا على انستغرام، وإضافة صفحة سياسة الخصوصية ومن نحن، وإضافة الصفحات التي تريدها. نكتفي بهذا الشرح في حلقة اليوم. في الحلقة القادمة نتعرف كيفية إضافة شريط أخباري متحرك للتطبيق الخاص بنا يظهر في هذا المكان، وأيضا نتعرف عن كيفية إضافة السبحة الإلكترونية داخل التطبيق، وإضافة مواقيت الصلاة والأذان داخل التطبيق الخاص بنا. إلى هنا وصلنا إلى ختام الحلقة الثانية من سلسلة إنشاء تطبيق باستخدام منصة موبيزي. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الشرح لا تنسى الاشتراك بالقناة ودعمنا بلايك ومشاركة للفيديو ليستفيد غيره. نلتقي بالحلقة الثالثة بمشيئة الله تعالى. كان معكم عمرو، دمتم في رعاية الله وحفظه.